هلا يا مرحبا باسم ابو تركي ربيعان. وباسم شيوخنا والقبيلة بالنيابة. وباسم شيوخنا والقبيلة بالنيابة. هلا يا مرحبا باسم ابو تركي ربيعان. من الشعر حاضر محمد من العتبان، وهذا الليل كل يصفي لحسابه. يدوم البقال معزب كرم ضيفان، ابو تركي اللي يوم جا الضيف حيابه. نزلنا لسوق البيع والمشترى يا اخوان، نبى التاجر اللي فلقى يفتل اشنابه. تقول يا ابن طمحي ولا لمجاد عنوان، وخذ في العتيبي تقابل شبابه. سلامي على الصاحب ربيعان بن عيد، سلالة قريش المجد نعمة لسامي. أنا شايف مستور بين الواليد، ويومي براسه مثل راس الحرامي. نرحب
دخلت الحرم واطلب فالأعمال تزويد وباب الصفا قدام باب السلام ومنهم ولد سفيان فالدار بامامي يا محمد الفيد تقول الحصان اللي بظهره سنامي تقول الحصان اللي بظهره سنامي بعد جيتك يا محمد الفيد تقول الحصان اللي بظهره سنامي سجدكم يا صحابنا للرحام سجدكم يا صحابنا للرحام سجدكم يا صحابنا هذا كنت يلي صار مشيك على حيد ولا لك شدد ولا تطيع الخطامي الرجال
قتال الزمن بعد الدلال البراريد ومن ضاري بالهيل خرمان ضامي صحابك وزدت التناكيد وحطيتها بين اللحم والعظام ندور على الأصلي وفي السوق تقليد بعضها يسام وبعضها ما يسامي هلا يا مرحبا بالليلة في حفلة ربيعنا عريب الجد من عزوة شيوخنا راحية عريب الجد من شيوخنا أنا أفرح كل ما حصلت لي شاعر من العتبان علشان يجيب علوم مربوعة ومذنية يدوم الكلب قوى اللي يرحب العرب مهان ابو تركي وربعه من رجال تحت ملهيا وقفتك مع فرحتك قرر شوكة الميزان وانا افرح فيك يا ولد البقيلي والبقيلية ابن طمحي حسب انه يمشيها على سلمان وسلمان البقيلي فاهم من ولد ذيابي
شايب وانا ادري انك في صيح لسان لكنك ما حميت من الاسم 50%. جماهير السعودية لهم قدر ومكان وشان متى مدري متى نرضي جماهير السعودية متى مدري متى نرضي جماهير السعودية جماهير السعودية لهم قدر ومكان وشان متى مدري متى نرضي جماهير السعودية جماهير السعودية خلوها ولا تقرب لي بأن أضيف لك داخل البيان ولا تقرب لي بأن أضيف لك داخل البيان أنا ماني بيت علي أنا ولا تقرب لي بأن أضيف لك داخل البيان أنا ماني بيت علي أنا ماني بيت علي جماهير السعودية لكم ما تنظر الأعيان لكن غشوكم عيال المقرد والحرامية هلو يا ليلة الجمعة رزقنا الله بخير من المطر يا ليلة الجمعة رزقنا الله بخير من المطر واللي سمع صوت الرعد شاف البروق البينة الله اللي معه بطن وظهر واللي
الشعر وزيل الخطر والغاب والغايب اللي غاب يا مستر كيف تعينه تحليل بعض الناس يا مستور عند المختبر يقولون لازم نكشف التحليل قبل العينة يقولون لازم نكشف التحليل قبل العينة تحليل بعض الناس يا مستور عند المختبر يقولون لازم نكشف التحليل قبل العينة هيييي هلو لكن بعض الناس حاضرها وجاب مطينة خلوها معارك الأبطال يا مستر مع زيد وعمر وانا ما دين واحد كل الرجال الدينة وانا ما دين واحد كل الرجال الدينة معارك الأبطال يا مستوري مزيد وعمر وانا ما دين واحد كل الرجال الدينة معارك الأبطال يا مستوري مزيد وعمر اليان ويتوب السفر حنان وانا بسفر مال القوية غير قوة ما نجيب الهينة مال القوية غير قوة ما نجيب الهينة اليان ويتوب السفر حنان وانا بسفر مال القوية غير الكبر زين كلامك يمكن الله للجميع زينه البحرين ساروا مع قطر اللي يخاف من المرض يطلع في بوه يتينه أصبح لحالي في بحر
الصخر وانحت لحالي في صخر والمدعي يقلط على المجلس وعنده بينه امسح شاطر واكتب شاطر واحفظ شاطر واترك شاطر فيروس كورونا ترى مستوره من فيانه الكمبيوتر مخرب غير اللي يعمل بالهاكر صاحبك ما خان الوداع كيف جيت تخين الشرف ولي الفخر يا صحابنا يا اهل القلوب اللي تعيش حنينا شاعر بني سفيان تال الوقت بالشر شرير صايبته الكوران يا الربع لحد يقربه خلوها معديته الخلفات مدريجة عدوى من بعير لكن يا ليت تريح يا عرب في مكتبه وسط المملكة شاعر كبير ما يمرض إلا من سواتك لقفز في ملعبه كل منكم قصت الأيام دقنه وجنب خلوها
كلني عرفك طير لك جنحان ما تعرف تطير ولا البقيل صقر حر ولا توقي مخلبه خلوها اتنادي الحياة ضمير اليوم يا ميت ضمير وتمسح شنبك اللي بتا للوقت غير مذهبه ترى الحقيقة واضحة وانت ترى شاعر صغير اللي سواتك لا يحول بالعرب فالمغلبة اللي سواتك لا يحول تبغى الأمارة بس ما شفتك مهيا يا الأمير الثوب لبسه تقلبه والبشت لبسه تقلبه الثوب لبسه تقلبه والبشت لبسه تقلبه تبغى لما بس ما شفتك مهيا يا رب الثوب لبسه تقلبه والبشت لبسه تقلبه تبغى لما بس ما شفتك خلوها تقول يا اللي تحسب الشعر يشبه للشعير ربعك بني سفيان كل قال حظه ناكبه كلن يعدك لانت بالأول ولا انت بالأخير ولي زعلت أقول لك عن البحر قوم شربه ولي زعلت أقول لك عن البحر قوم شربه كلن يعدك الأول ولا انت بالأخير ولي زعلت أقول عن البحر قوم شربه كلن يعدك الأول ولا انت بالأخير روح وتمسك بابي في مقهى الحكير الشعر ما هو فلسفة والشعر ما هو دردبة أعطيك بيت يا البقيلي وهو الأول والخير اللي يقول لك شاعر الله يا البقيل ينكب يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 أشوف لي شاعر من عزوته ذيل شاعر عالم ما هو بشاعر عليمي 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 شاعر عالم ما هو
أريدها بيننا يا صفوة الجيل لكن وشرك الشر المقيمي لكن وشرك الشر المقيمي أريدها بيننا يا صفوة الجيل لكن وشرك الشر المقيمي أريدها بيننا يا صفوة الجيل قريش قوم الوفا وتوفي الكيل يا سلام يا سلام قبيلة فعلهم فعل قديمي قريش قوم الوفا وتوفي الكيل قريش قوم الوفا حلوة لو كنت داري ما يحصل فوقك الميل علم عتيبه يجيبون العصيمي علم عتيبه يجيبون العصيمي علم عتيبه يجيبون العصيمي وكوني قريش قوم الوفا جيل بعد جيل قريش قوم الوفا جيل بعد جيل في وقت الأشراف أعرفك يا خاصمي تراك ما تعرف انك طحت في ويل تراك ما تعرف انك طحت في ويل واقف وزانك وانا عظمي سليمي نبينك جيتك وبدر الكحل في عينك ما الطيب ولا بل
يتبع جوك الهادي يا ليلى لا لا يا ليلى ليلى لا بالطيب ولا بالكلام الثاني أنا هنا موجود ضد خصامي واللي لقيت أطلق شنب قدامي أكحل عيونه من رصاص حزامي بالطيب ولا بالكلام الثاني أنا هنا موجود ضد خصامي واللي لقيت أطلق شنب قدامي شدناك ليش وليش ولا ليش أنت أسبابها يا ريس النادي المعذب يعيش وكل شيخ يعيش المعذب يعيش وكل شيخ يعيش عزوة طيبهم من عصر الأجداد كلام فاضي لا ولا
أجيب لك شعر على ترتيبه وأنا عتيبي من كبار عتيبه بالطيب وانت بالكلام الثاني كلام فاضي لا ولا ما أجيبه أجيب لك شعر على ترتيبه وأنا عتيبي من كبار عتيبه بالطيب وانت بالكلام الثاني لو شبك ناس لوك الكهرباء فالفيش ولا عالكهرباء الممتاز والعادي احفظ الملح والزاد وبلا بخشيش احفظ الملح والزاد وبلا بخشيش لا تضيع حقوق الملح والزاد جيتم لحضارنا لنتم تسلمونا الأول وعلنتم بالطيب ولا بالكلام ثاني حنا ثقيف اللي لنا ولنتم اللي جيتم لحضارنا لنتم تسلمونا كره التطنيش استريح جاي لك دله وبرادي استريح لك دله وبرادي لا تطن مشتارنا نكره التطنيش استريح لك دله وبرادي لا تطن مشتارنا أنا عتيبي وإن بغيت علومي يا كم خلينا الخصوم قسومي وانتم نعم يا كالت البرشومي لا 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 يا لا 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 أنا عتيبي وإن بغيت علومي في نجد قصة من الخصوم قسومي بذراعة البرشومي بالطيب ولا بالكلام الثاني
العتيبي مع قرانه يمثل جيش فلقى والسيوف رهاف وحدادي كان ودك نختمها معك بالشيش امشي واحسب لمصداري وميرا